السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد ومقطع جديد. فيديو اليوم مثل ما تشوفون راح نفتح باكجات على بيليه وبوشكاش وكوي. انا من هذا ال package ما اريد غير بيليه. حرفيا انا مجمع coin، صار لي شهر اجمع بيهن على مود انتظر package قوي ينزل وافتح. نزل package بيليه، وشلون بيليه مو قوي، وافتح على بيليه. فان شاء الله راح يطلع لنا بيليه او اي لاعب من هذول. يعني انا قابل، بس كون ما يطلع، يعني مو حظ لحالنا نفتحه وما يطلع لنا شيء. خليكم المقطع، like، اشتراك بالقناه، تعليق حلو، بس والله مشاهده ام الممتع. يا الله، هاي اول فتحه كسرة حظ بدون اي ثغرات. قبل 100 coins وافتح. يا الله، يا رب، يا رب، يا الله. زبالة، كل شيء ما طلع. تخطي تخطي، كل شيء ما طلع. هاي الثغرة، يا الله، خمس مرات على بيلي، ثلاثة، أربعة، هاي خمسة. ثلاث مرات على بوشكاش، هاي اثنين، هاي ثلاثة. تروح تدور على كرويف، كرويف هم تدوس عليه ثلاث مرات، هاي الثانية وهاي الثالثة. النوب تدوس على كل لاعب highlight مرة واحدة. هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب ال highlight، هذا اللاعب ال highlight. منو بقى؟ بقى هذا اللاعب. النوب تروح للأخير مال ال package، تطلع من ال package، تطلع تدوس على بيليه. دست على بيليه، تقلب بطاقاته، بمهاراته، تقلب بالبوسترات مالته، ضروري تقلب بالبوسترات. تطلع، نوب تدوس، مو اول مرة، ثاني مرة. يا الله، كل شي ما طلع عنا. شباب، هاي الثغرة الثانية راح اسويها، وسرعت المقطع شوية حتى ما تملون. تدوس على بوشكاش، تقلب بطاقاته، بوستراته، تقلب بين، تطلع، نوب تدوس مشاهدة الكل، تدوس على بيليه خمس مرات، هاي خمسة، تدوس على كرويف ثلاث مرات، وتدوس على بوشكاش ثلاث مرات. تدوس على كل لاعب highlight مرة واحدة، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، هذا اللاعب، وهذا اللاعب. وبقى لنا واحد ندوس عليه ونروح لاخير ال package، ندوس على اخير لاعب ونطلع، نرجع للاول. نسوي تدوير اربع مرات على ترتيب وعلى المركز. ندوس على بيليه اول مرة، نقلب بطاقاته بس بدون تقليب البوسترات. النوب نرجع عليه، بس هالمرة نقلب البوسترات. شوف، انقلبنا البوسترات. تطلع من يمه شوية، تنتظر شوية، توقف قبل لا تفتح ال package. النوب تدوس 100 coins، شوية هم تنتظر وتفتح. يا الله، كل شي ما طلع لنا، زبالة، خرا على كونامي يابا. وهاي الثغرة الثالثة، اذا ما طلع لنا شي ازرب على اللعبة زراب. يلا، راح تخلص ال coins مالتي، راح تخلص، ما بقى لها اي شي. يا رب. نبدأ بالثغرة، شو نسوي؟ ندوس على مشاهدة الكل، ندوس على بيليه، ندوس على التقييم الإجمالي، نرجع على من خارج ال package، النوب على بيليه، النوب على بيليه، على بيليه، النوب على كرويف، على كرويف، على بوشكاش، كاش، بوشكاش، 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 على لاعبين ال highlight، على لاعبين ال highlight. شباب، تروح على لاعبين ال highlight، على كل لاعب highlight مرة واحدة وتطلع. تروح لأخير ال package، تسوي تدوير تدوير كم مرة. نوب ترجع لفوق، نوب تدوس على بيلي أول مرة، قلب بطاقاته، بوستراته. نوب على كرويف أول مرة، هم بطاقاته، بوستراته. النوب وين تروح؟ تروح على بوشكاش، على بوشكاش، تقلب بطاقاته، بوستراته. طبعا هاي الثغرة شباب من اليوتيوب جبتها، نشوف ناجحة ولا لا. شوف والله زبالة، كل شي ما طلع عنا، كل شي ما طلع عنا.